كلهم قد رأى وري جنتها شفتي أركن هل تعرف فيقول ويا أهل النار جنين يا وري بدا وري بدا للبن يا وري بدا فيشربون وينظرون الملة للعلن فيقول هل تعرف فيقول وانجون بغرتين اللبان كن يا وري بدا بيتني وانكن ايني بي مال نعم هذا الموت كندوها جنين كلهم قدرا كلهم من الجفاء ورينا دادس وري بدادس أركن خربيسخن وانا كخربيسا ثم يقول اسمان دوا يا أهل الجنة فيذبح أتشكلم خلود لا موت فيذبح الله أكبر دوتي تشكلم تيسين جاب ليسو حديث سياد رواية بخاري فيذبح نكلم دوتي نكلمت ثم يقول وانجو يا أهل الجنة يا ور جنة خلود لا موت الله أكبر يا ور جنة خلود زلالمتا لا موت دوت جرت ويا أهل النار يا ور بدا خلود لا موت اسن الليل بدا كيس زلالمتا دوت جرت إيجا جمال بيتا إيجا ورّي كرتي مؤمنا خشلي سبوبتيس سبوبتي بوبه ورّي توحيد ربي توكشجب بورسينه بوبتي إيجا منايداتي بودا أدفواني كافر ربي كفري كفر الدو أفتي كيستف دوا كرتي خنو غربي سفكا تفيدني يا ورجنتا مالكن يوم الحسرة دوغا يا ورّي بدا مالكن دوغا فيذبح أتشكلن يا ورجنتا خلود الله خروج فيها يا ورّي خلود الله خروج فيها فيذبح أتشكلم تنا ربي سبحانه وتعالى وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر إذ قضي الأمر ويتدوتك ألم تجد كيس بون الجرو كجنة سيني بون الجرو غيب سيني بون الجرو شيران تناول الجرو ويسلان قابس المدلقات ويسلانا كانت ويسلا بكوتك فيزا خنا سلا غرتي مسلانا دونيمي سلا مارre kana gode sila visa kunna dawme biyala de memi sila kana te sila marre gode kana te mi dunyara tu sila waynumati wandu manne لو تفتح عمل الشيطان يمر عمل الشيطان رجع شيطانات ويسلا kana gode شتنما خنا كنا لاكتة خنا كنا قوتي نسلا كنا قوتي مالكم نسلا كنا قوتي مالكم سلا كنا تاتي مالكم يقولوا يا ليتني لا ينفع يا جرخين يا خنقا وأنذرهم يوم الحسرة ربي سبحانه وتعالى ديني نقول شينا سنرى ويا شينا نملك بيمنات ويوم يعض الظالم على يديه يقولوا يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا ويقرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم يعني ذبح الموت يا ليتني لما اتخذ فلانا خليلا أبو سلان صاحب قرأت شو بعد خلنا نقدّافه أبو سين نقدّافه سين نتبته من أيدا خيسا والإنجان إيجا دوتي كلام تقول وهم يسام إذ قضي الأمر يعني ذبح الموت أبا في غفلة أما وهم يسامكم في دار الدنيا أما الدنيا خيست وهم يسامكم ميرا يا جرخين وهم يسامكم يا شمر وهم يسامكم اليوم في غفلة أما أنذروا به أما وان غرفني الرأي اللي غفلة كيس جرا يا شمرن كينيا ديسا وانا كنا سيارب سي يا شمرن كينيا ونكون على إيش سيقولن أما ورا قبّي قرتي مارينا كنا أما نمنو صفو في تأتي قبّي وان في رجع قبّاتي دوبا سر قرتي كفيتت دي بتي كفيتون نيتي गलगल करते इब्लीसी मशक्का खयाबुल शैतान ने गब से करते कमले गोर मान शैताना कैसा ही है मान मारे या अखी ठीक तो कुछ करते गंदे शैतानात गंदे शैतान ते तुम मात गंदे इब्लीसी ते तुम मात لكان احسن يا شمران فولا कैसे जुफदा असरा تاني على خم تاني بدني وانتم يوم الحسره تا إني ولر بريدا نسر بوه نسلاديف تاني لكان أحسن سلا سنيجاري شينا كوبا فيها تشوتيس شينا كوبا فيها تشوتيس إيه وأنذرهم يوم الحسرة
والله سنجي عندي في بنين سكن أي سديسن يقول دا قرتي بار الظلمات بالبلي في مالي مالك يسعي مالي ما تادم جون والله مبيو أنا قرتي لك قبل ما ريتاتي كيجينا ما مندي في قرتي بيتو ودي فوتو تيسن مندي في بنين سكن أي سديسن وري قرتي أسبوع بنين سمنا موت به بحر الظلمات كمي بريدنا بحر الظلمات بدأ وانا دادا دي بتي أسرار بحر الظلمات بدأ إنجينا ما خنم بيت وري فوتو تيسن بوستو وري قرتي أسبوع فيديو سيل وري قرتي كمي بريدنا سيدران تول جورا وانا دادا دي بتي أسرار إيجا كندا قرتي ساتلو عند والساتلو تبرد تيجي تقول قرتي والساتل عند تقولي سوتاج عند الربات عند قرتي قواتك أنا إذا دوبا قرتي قيام كن وانذرهم يوم الحسران إذ قضي الأمر يعني ذبح الموت وهم في غفلة والأما قرتي دبو غزيرا هم اليوم إنسان في غفلة أما أنذروا به وهم لا يؤمنون أي لا يصدقون به نوم سن إنهم سن فرتني نحن نرث الأرض ومن عليها فرتن ما فرن إيجا أبا دكانك أبو أبا فوقي جهك أبو أبا فوقي خسارة جايبات أبا غرتي مخينا دادا إرهمتو خسارات أبا تراكتر دجي إيجا سيوان جودو ربي سبحانه وتعالى إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون كل من عليها فان أبا دكانك أبو أبا فوقي جهك أبو أبا فوقي لمك أبو أبا غرتي مخينا دادا أبو أبا تراكتر دجي أجايبا أبو أبا برادو تيتي خدالو ينيو لالمي إن الأرض لله كل من عليها فان إنا نتي نرث ندالا الأرض دجيدا ماريتينيا دجي ورا ماريتيستينيا نتكشونيستينيا إن الأرض لله يورثها دجين تربي دجين تنما غرتي إبادة ورود أبا فنيف كان ربي سبحانه وتعالى سما خانا غرتي كغرغرتي خيسادين تسيقول ربي سما خانا غرتي دجيتي منا غرتي دجيتي إفي ديمتي خيسا غرغرتي باديتي oofanii gartee baadiyya si galchanii magaalaa keessatti yoo dachiitee tana gahee agartee qabaatte gurgurtee baateeti deebitee lolta duuba maarreen teenya utishoon teenya feestaalin dahannaa feestaal wadadaal jee gartee mallas gaafa kana akkas deeme dahannaa feestaal wadadaal ingala gattuu teessee lulluuqatta ingala gattuu ustee gartee waan barcaa nama gaafachaa umrii tee amata 45 asii amata 40 si amata 45 si amata 50 arralle bo barcaa kadhatteeti madabaara teessee afaan kaayachaa sigale gabbaatee gartee duuba akkana maareen fudhatte baxxeen biyya fudhatte tiishoon akkana taate yaa akhi yaada laa yanfa'uka iyyaa ol hal yanfa'u laa yanfa'u no wanni ati zaadi dame afur postu mal edumina enyu redu wanda ora bulu redu malta da gusati wasala marabu wale da ci gurte baate sigere wala dare ne gari ti cigere galte mala sinu jingita ya bure wanni ati zaadi dame afur postu mal ya ki boyedi si dalagat du dire tayi salati dalagat Wadis. Namni ka ganda sanii gartee firraa dhiisee gartee deeme. Waa gurgurteen baaneet. Egaa. Waa gurgurteen baaneet. Egaa. Innaa nahnu narifu Mana sirra bitan. Mana sirra dachii sirra bitan bitatan maallaqa isaatiin bitatee mana inni irra ijaarratee irraa diidee ari'uu hin dandeessu. Jee rabbi subhaanahu wa ta'ala. Waa gurgurteen baaneet. Waa gurgurteen baaneet. Innaa nahnu narifu al-arda. Dachii teessanis mana keessanis waan cufa keessanis galee guututti jechuun dhaala jee rabbi subhaanahu wa ta'ala dhiiftee deemte foqii ta'e dhiiftee deemte xayyaara bittu dhiiftee deemte naanu nuti galee narifu al-arda waan takka dila garteetti laffaatee amma meeqa dhiira jechuun nama gartee dalagachaa salaata isaa salaataa ka'ini dalagu rahima maxxanfatu sadaqaa gartee miskiina gargaara innaa nuti narifu al-arda dachii ni dhaanuu dhaala waman aleeha
دتشي في وان يصير رجل نودال وإلينا يرجعون كما مخيّة ديبيان ولهذا يقول مصداق قول الله سبحانه وتعالى كل من عليها فان كل من عليها وني لفتنا الرجل أجفتر دوت فان ويبقى نياف وجه ربك ذو الجلال والإكرام ربي غيتو كتشافا وإنا لنحن نحيي ونميت نتي نجراج نلي ونميت نجيف نلي ونحن الوارثون نو يوردان نو يوردان akanecho akana garte baate biyudo keessa garte kise ursette kise uta chisi kannan gurguratte baate badiya de digati bite badiya chige di lol to bugamas mal mare ni stenya mit kishon tenya gandi wiye biti biti mare tenya tenya satti galaiti keessa onjiran ne tenya mogga garte zero andi teise mani mallaqa antachi wa bitate mana bitate garte gala dalagaan dhukeesi kaas enyuretu yani olaka wan dhukeesi kaasan ummanni biraani dalagaa gurgurte baat ati kuba dargaggeessi kee bu'aan qabu shamarran bu'aan qaban feestaalaatti wada daar daannaa feestaa ummanni biraani dalagata daar jeebi dalagaan dhukeesi kaas akkas atini teise luluqatta ummanni biraani dalagata ati kuba garte feestaalaatti wada daar sigale akka feestaalaatti wada daar daannaa feestaan wada daar jeebi akkas akkasumas beeka dhulaadhanu moggatti haramtaa jechuudha yoo akka baattee isfaaltii irratti fooqii ijaarratte yoo akka baanneen dalagannee gaddeebita kaawoo ganda keetitti yeroo andi teetii gaddeebita dakasanitti dubbii takka malee yaa'ii nutti godhin duuba akkas eegasii fooqii ati ijaartus tuuras ilaalamti karaa eenyu kalaas biraa kuttaa egalee biraa kuttaa karaa eenyu khaalika inna nahnu narithu al-arda yaqulan dafatana nudala ومن عليها ونسير جل نودالا وإلينا ترجعون وإلينا يرجعون كما خينيا ديبيان نبي الله إبراهيم كما خينيا ديبيان نبي الله إبراهيم عليه نبينا الصلاة والسلام تدوبا أسر خاث واذكر في الكتاب إبراهيم يا ربي سبحانه وتعالى نبي الله إبراهيم عليه نبينا الصلاة والسلام واذكر في الكتاب إبراهيم نبي الله إبراهيم كتاب قرتي نبي الله إبراهيم نبي الله إبراهيم عليه نبينا الصلاة والسلام إذا قلتيج أنا أنبياء بعد النبي صلى الله عليه وسلم أفضل الأنبياء بعد النبي صلى الله عليه وسلم إرقما ربي تياني إذا جانا الأنبياء نبي الله إبراهيم أفضل الأنبياء رسول صلوات ربي السلام عليه تياني نبي الله إبراهيم واذكر في الكتاب إبراهيم تياني نبي الله إبراهيم وانجو ربي سبحانه وتعالى واذكر في الكتاب إبراهيم هؤلاء الذين يعبدون الأصنام واذكر في الكتاب إبراهيم ما يعدد قرتي واذكر في الكتاب إبراهيم واتلو على قومك ما أمتك يتركري أمتك قريش تنركري هؤلاء الذين يعبدون الأصنام قريش ورقرتي سنما قبروا نما قرتي درسو قريش خيزة سنما في دي أمر من الله جانيني أسي خيتي مكر خي سوريا دكي سوريا تي ورقرتي تاي سنما قبروا يا بوليسو أرمني قرتي سنما قبرون بيغن دين نبي الله إبراهيم الرتي قرتي ديمو درن فترة أنجا جوغن هيچو عمرو بن لهي في دي نغرتي نبي الله موسى نبي الله عيسى في رسول جدو أمدا دبشن جبجان كنا نغيان قرتي تكجو ربي وفطرن عمرو بن لهي في دي قرتي سنما نكي جزيرة العرب سوريا الرافدي مال بوغن ربي خين أو في دامني سنين كيسا وسارة باج فافوي ولي في مالي في غنيمو مكاتي بازيب أبا هدو في دير في مكة كيسا قرنا كيجو أبا كيس دوبا ورقرتي سنما قبرو غنا واذكر في الكتاب إبراهيم واتلو عليه على قومك أمتا خيتنا كريمة هؤلاء الذين يعبدون الأصنام أمتا سنما قبرو غنا ورا فوتو قبر ورا دقا قبر ورا مخو قبرو غنا ميرا كريم إيقا
واذكر لهم ما كان من خبر إبراهيم ودون بالله إبراهيم من ركري وبعث فيهم إذا خليل الرحمن الذين هم من ذريتي إسان كن ذرية غرتي إبراهيم المال إبراهيم الرأي مكة تنلي نبي دعائي قولي غرتي مكة تناب دعائي قولي وبعث فيهم غرتي إسان كيسا المساني إسان كيسا غرتي علم دعوة إسان قرباس يكرتي كاباتنا إسان جاري نبي الله إبراهيم أنا مكة تنغرتي جتي نمني غرتي أسسي غرتي أول بيت وجرا ترى نمني جاري غرتي عيسى إيقا إنه كان أكغرتي سنما خنا ديسن ميرا كري واذكر لي أدى دور كري في الكتاب إبراهيم عليهم نبأ إبراهيم إذ قال وأنا خنا خيست ميواي نبي الله إبراهيم الركري إنه كان صديقا نبيا الله أكبر إنه كان نتي نبي الله إبراهيم صديقا نبيا واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون ما قبر تنجرنا جيين قرتي إذن إنه كان صديقا نبيا صديق كان قرتي إنه كان صديقا نبيا نقوم ساكن ما كان نقوم سنة ما كان كيبا بي إني جاعلك للناس إماما وإبراهيم الذي وتربي سبحانه وتعالى وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات وأتمهن إني جاعلك للناس إماما وإبراهيم الذي وفى جل ربي سبحانه وتعالى ومن صدقه دقا دبجو إسارة دقا دلبو إسارة في معاملته ربه ويجو رداه بأن يذبح ولده مجاهي قال جير ربين هيا يا رب قبل فرتي تغسيني مجا أكسر ربين قرتي فتني أنا إسبات لما فا ومن صدقه أيضا والله أكنا في كنا جو نبي الله إبراهيم في معاملته مع ربه صبره على إلقاء في النار من دخيست وتدربا أبسويسا والله أكنا في كنا جو نبي الله إبراهيم وتزاني من ددر دوني جان غرتي وسيد يدربا تريس يا آذار جنة باسا كافرات يا أبتي إذن دوبا إنه كان صديق النبي غرتي أكان دوبا إذ يرو قال جيل يا بيه أبا إسات يا أبتي يا أبو يا أبتي جن يا آذار جن أباسا كافرات يا أبتي شوف التعدد أبا مك أيام من حقوق الوالدين والرجال فخاجر رواية قرتي أدب المفرد رتي البخاري قرتي وديسي أبو هريرة نبدا أبا قرتي مك أيام من حقوق الوالدين أبا خي أبي يتان أبا أبا يه أيوة تديس أمي وازان غورني هاتيو نوريتا نوري يتين تلتمان دبرا أكمل أيوة مكايام وربما قرتي يسي قدام نوري يا أمان إذ قال لأبيه يا أبتي يسي عندهم أدب يا أبي ورمقالا جاني قرتي يا أبتي وازان غورني كم أباقي مكايام تبو أكمل أيوة مكايام شوف نبي الله إبراهيم أباسا كافرة إذ قال لأبيه يا أبتي يا أبي يا أبتي يا باخي يا آزار جنين أبدا يا أبتي يا أبي أبي مالف قبرتا إذ قال لأبيه ويتاباسات جي يا أبتي يا أبي يا أبا لما مالف تعبد ما قبرت يا أبو لما مالف تعبد أبي مالف قبرت ما لا يسمع وان سندقيني ما قبرت يا أبي ولا يبصر وان أقر لما تعبد ما لا يسمع لما مالك تعبد قبرت أبي ما لا يسمع وان سندقيني وتكن جوبر سلام نقول يا أبي ولا يبصر جان لنا الكبر سلام نقول يا أبا مالتات يا أبي ولا يغني عنك شيئا واتكن سنقود وربي يا أبا معلومات يا أبا أبي ديس قوان كان أبا وانا كان ديس
أبانك يو كافرة أمان إذا التعدد مع العدل أبانك يو قرتي بدا وفي صوت دليل عن قرتي تيم صوت رقاد عن قرتي وان نفر وقدافي حقا سايقا ولو كافرا أبانك يو كافرة أمان يو كافرة حقا وقوق سر رقمتي حق لساني نبوا عيسي ويسار ربي كفرا لا أبدا وصاحبهم في الدنيا معروفا حال غاري والانجراد وانا باغي تولتي ولي من انا جاري جو جاري بانك كافريوت امانت كافريوت اتي وغرتي مسلمه تاتي المساني تاتي تلساني تاتي من انا جاري وسنجت جاري بركنا صوت التعدد ناموسا وانا كان نابيتي بيتي قال لابيه يا ودي فوان سيف يا رزق الفلاغ انه قدا في ايوتي غير اسلام ما صوتت ويارا ميبر ونكون كنا ونكون بركنا صوت التعدد ناموسا شوف إذ قال لأبيه يا أبتي أو يا أرزب الفلاغ أنا يا أرزب أو يا أرزب أنا ربي نقوم يا أرزبني شوف هكذا رجال سلام مسلم أبيكر أبان ساتو مسلم أبيكر كافر الليل أو غير يا أرزب تطرى يا أرزبكم خفنا وري إيجا ما نقول موتينيس وام بدا وام فورو دبي كرتي ويا أرزقنا كندا مراد أنا خي سافورو دي سيدي ديمي دردرة كرتي كندا خي سافورو كريا بردلني أبانك كلهم يبدوا كريا برخكر يوم جرامر يو أتجار صدوم فودي سيفوديو مان بوتنيت خدو يار سمفوديو سيفوديو سيف أبانك خدرات وما تبي إلا خالك تو كجمله أبانك كلهم يبدوا أي أتي كرتي دردرون ما في كرتي وان دلوميني في كرتي دوار رافتا بالله عليك